السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا هذا الفيديو، هذا النهار هذا فيديو جديد برعاية صفوره. هذا النهار هذا فيديو جديد. المهم تشوفوا شنو غادي نقاد هنا. انا جالسة هنا بعدا دابا، شوفوا واحد الروينه. انا جالسة تنجمع هنا الحوايج ديال صفوره اللي صغاروا عليها، اللي مابقاش تيتلبسوا. شوفوا لهي حتى هو لهي كنجمع ليها، كنحط الحوايج داكشي اللي ما تيتلبسش، داكشي صافي اللي صغار صافي، باش نحيد عليا داك ال bagage كامل، الحوايج اللي ما بقاش داكشي تيتلبس، اللي غيتعطى يتعطى، اللي غيترمى يترمى. ها انتم هنايا هادشي يلاه وصلوا شي حاجات هنا خديتهم، هاي نوريكم. بالنسبة لهادو، بالنسبة لهادو passe montagne، هادو passe montagne، هادو هكذا، هادو غير ديال تحت الزيف، تحت الدرة كنديرهم هكا تحت الدرة، ولا كيصلحوا حتى هكا في الدار. في الدار هكا الا مثلا كنت لابسه بيجاما ولا شي حاجة ما فيها ما يدير الدرة، ولا كان شي حد، ندير غير هادي بحال هكا. ماشي بيجاما، انا ما تلبس بيجامات في الدار، هكا شي عباية ولا شي حاجة بحال هكذا، حيت هادي قصيرة غادي دير لها غير بحال هكذا. المهم هادو اللي خديت منهم اللوان، خديت منهم اللوينات. ها هما هادو، كاين هاد اللون، كاين هكا، كاين الشيبي. هادو بزاف كنحتاجهم تحت الزيوفه. صافوراتي حبيبه ديالي. المهم هادشي هذا، وحاطه حدايا الزريعه، كناكل الزريعه. صافي. المهم انا تنجمع هادشي. شوفوا حنا هاد النهار هذا حنا معروضين، غادي نخرجوا ان شاء الله، معروضين واحد عيد ميلاد. صافوره شنو كديري؟ معروضين لواحد عيد ميلاد ان شاء الله، وغنخرجوا. بالحق غنمشي غير انا واسحاق، صافوره ما غاديش نديها. المهم غتشوفوا معنا هذا النهار شنو غادي ندوزو. بالحق مازال ماشي دابا. يلا المهم غنخلي انا هادشي بحال هكذا، لقاش خاصني عاد المهم خاصني شحال من حاجة نوجد الغدا، نوجد شحال من حاجة، ولقاش حتى العشية عاد غنخرجوا ان شاء الله. وصافي. المهم يلا نتوما معنا، كملوا معايا تتمة الفيديو، فرجه ممتعة للجميع. انا دابا كنشوي هنايا شوية الفلفله، وعندي هنا الدنجال حتى هو نسيت وكان عندي في الثلاجة، نسيت وخفتو يخسر، صافي عاد شويتو هنايا. هاد الفلفلات حتى هما نشويهم باش ندير بهم الزعلوك، غيبقاو غيضيعوا كنساهم. ايوا صافي نشويهم. وهذا هنايا عاوتاني هذه البصاره، هذه جلبانه جبتها باش ما ننساهاش. صافي المهم نشوي هنا فلفله وهذا ونوجدهم. صافي هو العدس ديالنا طاب تبارك الله جا زوين. كندير فيه واحد الورقة ديال الرند، عرفتوا هاد الورقة هذا ديال الرند اولا ورقة سيدنا موسى، فين هي؟ فين مشات؟ غطسات. ها هي هادي اول مرة غنشوفها. فين شفتهم دايرينها؟ شفتها في اكادير فاش كنا في سوق الحد وشدينا الحوت وحطوا لنا معاه العدس وداكشي. عرفتي واحد العدس جا شحال بنين، وكانت معايا كريمة، قلت لها شنو كيديروا في هاد العدس، وبدينا تناكلو وهي تبان لينا هاد الورقة هادي ديال الرند. قلت لها هذا هو السر، والله الا تتجي زوينة في العدس. ودرت شوية ديال خيزو على حساب صافوره، خلاص كنرفس ليها وهذا، وكنبغي ندوقها اي حاجة كلينا منها باش نعطيها حتى هي منها. صافي ها غدانا وجد، وهذه الزعلوك ديالنا صافي هي دابا قريبه نطفي عليها. عرفتوا واحد الرويحه يا سلام باش شهيتكم، الكمون والربيع وكل شيء ما شاء الله، يا سلام يا سلام. صافي هي وجدات الزعلوكه ديالنا جات واقفة، وحشتها صراحة. وهادشي اللي وجدنا، العديسه والزعلوك والزيتون الحار، وهادو جنيوحات اللي طايبين بصلصه الصويا، وهادي فلفله حارة داك المزاود اللي كنرقدهم في زريعه القزبور. وهنا هادي فلفله مقلية نسيتها، صافي بدينا الماكلة تفكرت فلفله مقلية، درت انا فلفله مقلية بحق غير انا تناكلها وما مساتعجبهمش. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ثم تشوفوا هذا الفيديو. انا يلاه لبست دابا، لبست هذا l'ensemble ديالي ديال الجين. حنا غادي نخرجوا دابا بالحق انا واسحاق وحبيبه ورينا غاديين معروضين لواحد l'anniversaire، واحد عيد ميلاد ديال واحد السيدة خدامه بايوريش، بغات دير مفاجاة للزوج ديالها وكلفات اسحاق وقالت ليه عافاك تكلف ليا، راه ما بغيناش نقولوها ليه. المهم حنا عاد غادي نمشيو وغنخلي صافوره مع صوفيا وصفوان، رضعتها وكلشي وعطيتها كلات وهذا ونعسات قبيلة شوية يلاه فاقت. المهم حنا غادي نمشيو تقريبا شي ساعة هكاك، ساعة ونص ونرجعوا. يلا المهم نديكم معنا ونشوفوا هذا النهار هذا شنو فيه. يلا خليكم معايا وكملوا معايا تتمة الفيديو، فرجه ممتعة. حبيبه ورينا راهم كاينين لتحت، يلا نمشيو. حنا يلاه وصلنا هنايا، كاينه بلاصة حدا واحد البحر. اسحاق كيدير حركات. هادشي اللي واخدين ليه في الهديه، اسحاق خدا ليه l'appareil ديال la tension و l'appareil ديال السكر. بقاش هو تقريبا في السن ديال اسحاق. المهم خدا ليه هذا، قال لك هادو غادي يستعملهم وكيحتاجهم حتى في الخدمه. حنا غاديين حبيبه، الجو زوين. واحد ال show دايرينو ديال الجيتار، وحنا جايين لهنا. هذا ال restaurant هذه معروفة بال seafood حيت جاية حدا البحر. هي زارعين الفلفله، المزيودات حارين. عرفتوا هاد المزيودات تيكونوا الشليمه حارين، يعني هادو حميمرين، هادو مازال ما كبروش ولا حيدوهم، واقيلا حيدوهم منا. كاين عاوتاني هما هادو الفلفلات. كانت عندي انا واحد المرة جابها اسحاق ساعة ما صدقاتش، ما عرفتش علاش. الله ريحه البحر يا سلام. عرفتوا واحد الريحة هنايا تنشمها واعرة، هاد الريحة تتعجبني. كنشم ريحه الحوت مشوي وريحه البحر، يا سلام يا سلام يا سلام. احسن جو عندي انا هو جو البحر. حنا وصلنا دابا جالسين هنايا. المهم باقي مازال ما جاوش الناس الاخرين، لحقاش قلت لكم هذيك دايرة surprise لراجلها وباقي ما جاوش الناس الاخرين. المهم حنا جالسين هنايا. المهم جينا هنا تنضربي الدويره هنايا جهة البحر هنا. المهم انا جالسة هنايا تتمتع بريحه البحر والاجواء، غتسمعوا شي صداع موسيقى انتم شوفوا. المهم بالسنة هذه اللي فيها هاد الحجيرات، المهم شي حاجة تصلح زعما l'anniversaire وصافي. المهم هادشي هذا مرة تنعيط لصوفيا نشوفهم، نشوف صوفيا صافوره، نشوف كي داير الاجواء. نصور هنايا. موجدين هادشي كامل، الماكلة وكلشي. عرفتوا تخيلوا ان هاد السيد نفس النهار اللي تزاد فيه صافوره، و normalement كنا اليوم نديروا عيد ميلاد صافوره، اجلنا اولا الدراري ولاد اسحاق ما كاينينش، وثانيا هادو حتى هما عرضوا علينا في نفس النهار صافي، واجلنا حنايا عيد ميلاد ديال صافوره حتى الغدا ان شاء الله اولا بعد غدا نفس النهار. سبحان الله العظيم. Ini senang. Pakai tangan. Masuk sini. Ini ada untuk Safura. Untuk Safura. Oh, oh terima kasih. قال لي جبتنا ليها حتى هي، جبنا لها العيد ميلاد، جبنا لها الهدية ديالها. Simpanan nanti bagi buka Safura. Mana nak belanja? Orang balik dari Sungkai ada perasmian Yang aku bagi tu baru tu. Stokis baru. Tadi ada. Tiga. Ramai orang tak follow tu. Tak Korang pergi besar. Kau tunjuk tu kan? Amin. Amin. آمين. Amin. آمين. Amin. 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 Dan Safura. Amin. صافوره، ديروا الدعاء حتى لصافوره. 150 tahun. Amin. Sampaikanlah kami. Amin. امين يا رب آمين. العالمين. Amin. الحمد لله رب العالمين. Kita melantak dah. Lepas itu nanti dah apa? ما شاء الله. Darah pahlawan Melayu. Lawan Jawa. Rendangnya kat dalam tu. Rendang ni rendang. Bawa ke Punten barang siapa. Man buat ke mah? هاد الشي جابته معاها، هادو جابتهم معاها، Telur kuning. وهذاك حتى هو جابته معاها. Oh, ya. هاد الشي الاخر طلعته من هاد ال restaurant. Dia ada ilmu barang kerapu, barang putar. Barang siapa eh? Ni apa namanya? Pulut kuning. Pulut kuning. هذا سميتو pulut kuning. هذا كتشوفوا بحال هذا ماشي الروز، هذا بحال الروز ولكن كيتلصق. انا تيقولوا لي pulut kuning. Kuning هي الاصفر. Bengkak. Ya. Aku mata bengkak. انا هذا الطبيسيل ديالي خليط من هاد الشيء كامل. او rendang، ni rendang، rendang ayam. هاد ال rendang ayam هذا اغلبيه تيديروه في العيد. Kamu dah kata تيعجبني زوين. Letak. Letak je. شوفوا هنايا كوموندات هادشي من عند هاد ال restaurant. قالت لي هادو كومونديتهم على حساب صوفيا وصفوان. شوفوا وجدت لهم كلشي. Dapat kepala dia. وانا مسكينه وجدت كلشي على حساب صوفيا صفوان، ساعه ما جبتهمش، هما ما تيبغيوش يمشيو. هانتوما. Sendal dia. هاد ال plat هذا كبير، هانتوما فيه هاد بطاطا purée هادي، وفيه اللحم، وفيه الدجاج بحال ال KFC، وبطاطا وسباغيتي. تصور لي صورها. Happy birthday to you. Selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Jadi Ada dua lagi ya. Hari jadi. Selamat hari. Jadi. Selamat hari jadi. 150 tahun. ما شاء الله. Lapan. Tahun yang kedua. انا حسبني واش هو صغر من اسحاق، هو كبر منه، بس العمر كيبقى غير ارقام. Ini ada sedikit ucapan daripada Aku tak ada orang aku sini. usia. امين، كدير حتى الدعاء. Ini امين. Mungkin kami tak selalu pandai berkata, tapi satu yang pasti, kami sangat sayang Papa hari ini, esok dan selamanya. Selamat hari lahir Thank Papa. You. Itu dia. بنتو هذه اللي كتهضر، بنتو. Khas untuk Bapa Ismail hari ini ya. Yang mana satu? Isteri. Perempuan. Tinggi. Cakap tu dia. Eh, bukan suara penyanyi. Woi, dengan kiri. Bukan sebaris. Ini kaki karaoke ni, uncle ni. Belum puas. Boleh dia cium lah. Eh, boleh. Tapi pitch tinggi ni susah nampak eh. اسحاق قال لي غادي يغني. Aduh, hadiah. لا تمشيو شوفوا اسحاق اش غيدير. اسحاق قال لك غادي يغني. Di suatu senja di musim yang lalu, ketika itu hujan rintik menatap wajahmu di remang cahaya sinaran pelangi, lalu engkau tersenyum, ku menyesal tak tahu. Rindu, ela bagai rembulan, oh sayang. Lagi pegang. Yeah. Ah, tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. Menyayangi. Okey, terima kasih. Lagu untuk Isyam. Terima kasih. وها حنا رجعنا. المهم دوزنا صراحة عشية زوينه، كان داكشي زوين، عجبنا الحال. المهم كان الجو زوين مبرد صراحه، الجو واعر. صوفيا كي دايرة؟ هاكي صايبي لختك ونقصي معاك. كان الجو واعر واجواء صراحة زوينين. شحال هادي ما تلاقيت مع هاد السيدة هادي، صديقه ديال العائلة اللي كنت قلت لكم شحال هادي، رازيه، كانت خدامه في الاذاعة ودابا ولات مع بايوريش، ولات زعما غير مع بايوريش، ما بقاتش في الاذاعة لا هي لا الزوج ديالها وحتى ولادها، حتى هما ولادها ما شاء الله كلهم حتى هما داخلين البايوريش. المهم دابا نشوفوا الهدية ديال صفوره اشنو فيها، شنو كتوقعوه يكون فيها. انا قصتها حتى صفوره قصتها، قالت لك بانت ليا بحال شي حوايج، حتى انا كنقول شي حوايج لان من اللور هنايا كنحس بحال شي كرتونة، من هنا شي حاجة رطبه، حتى انا تنقول واقيلا شي حوايج. شوفوا شوفوا صفوره، ايوا مامي، يلا نشوفوا بسم الله، نشوفوا الهدية شنو فيها. اول حبيبه جيت دير لي اول حبيباتي، بسم الله، نشوفوا الهدية ديال صفورتي. اوه محل، شوفي يا صوفيا، ها صوفيا قبلتي. كسيوه، شوفوا كسيوه فنيونه كتحمق. هانتوما كسيوه، واحد الحاجة اخرى باقي حتى هي كاينه. شنو كتوقعوا؟ يلا شنو كتوقعي؟ لا ماشي لعبه. ولا لا سكاته. واحد جوج ثلاثة، سبيبيط صافورة، شوفي سبيبيط، صنيدلة ماشي صباط، صنيديلة. هيا الصنيديلة ديال صافورة، شو صنيدلة مليونة خفيفة. شنو والكسيوة هانتا جاية تجيبها مواسية، عرفتي زويونة، وما عندها واحد الفيستا في الصفر. راه شفتوني ملبسالها في الفيديو، اخر فيديو، غتجي معاها زويونه هكا الا كان البرد ولا كان بحال هكذا ولا ال climatiseur ولا بحال هكذا. شي مرات تيعجبني نلبس لها الفيستا مع الدار، ال climatiseur تتكون باردة الا دوشات ولا بحال هكا كنبغي نلبس لها الفيستا زويونه. عجبني ال cadeau، شكرا رزيه. المهم هذا هو ال cadeau ديال صافوره، حتى ان شاء الله نديروا لها العيد ميلاد ديالها وان شاء الله، ونشوفوا هذيك الساعة شنو، ونشوفوا ندوزوا العيد ميلاد ديالها. كيف قلت لكم راه اجلناه لحقاش تعرضنا صافي واجلناه، وزائدا تعلمات دابا تطلع فوق السداري، تهبط من ال fauteuil، يطلع من طلع ال fauteuil يهبط، تعلمات بوحديتها ما شاء الله. قلت لكم حتى ولاد اسحاق ما كاينينش، علي وزايد بجوج بهم ما كاينينش، هذاك باش صافي نيت اجلنا حتى حنايا. ايوا هادشي هذا اللي كاين في هذا النهار هذا، وهادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. كنتمنى يكون خفيف ظريف وينال الاعجاب ديالكم. غبرت عليكم واحد شوية، المهم دابا تعرفوا فين كنت غابره، اشنو كاين اشنو دابا مازال تنكمل هذاك الشيء اللي غابره فيه، عاد هذيك الساعة نوريه لكم. يلا ما نطولش عليكم، كنتمنى هذا الفيديو هذا يكون خفيف ظريف وينال الاعجاب ديالكم. كنشكركم بزاف بزاف على حسن المتابعة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله على قناتي وقناتكم سهام في ماليزيا. عواشر مبروكه وكل عام وانتم بخير. السلام عليكم.